التسجيل ها. فكروني في التسجيل باش نبعث لكم الفيديو من بعد. Est-ce qu'il y a des questions s'il vous plaît? دونك انا دائما وابدا كي نجي نصور ايكغيك بتاع اي بوان من الكورد نحط اول حاجه نحط التيتا وبعد نثبت الفي اس هكا هو نحط التيتا قداه ونثبت الفي اس ونصور انا روحي. Donc l'axe des temps. T en secondes. C'est bon? ولا مازلتوا؟ C'est bon. C'est bon, monsieur. سي بون. باهي نرجعوا مال اللونسي كملتوا الجماعة الكل؟ Oui. أي مسيو. باهي شو باهي ايوا اش قال لنا توا؟ بيتي سي توا Calculer la vitesse au fait du point A en instant T2 et T3. باهي باهي. دونك هنا باش نحكيو شوية على حكاية الفيتاس. دونك جوست نشوف. باهي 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 باهي. خاطر مانيش نستعمل فك البي سي الاخر اللي احنا متعودين بيه. دونك باش نشوف انيماسيون على لوند بروغريسيف. سي بون. لحظة برك. دونك جوست اون مينوت. فوالا فوالا يا سيدي. خديتهم لي زانيماسيون اللي موجودين. دونك باش نمشيو لوند كود. البيسي هذا خاطر Ça a pris flash, monsieur. مش صعبة باين. دونك خلينا نشوف هنا هي هذه اون برانسيب.
هذه على surface de l'eau électromagnétique. هاكا فما الفوق نشوف دي فيديو يوتيوب. ما ثم اللي onde oscillateur. مش باش تعطينا هنا خاطر حكايه الفلاش. على كل اللي حبيت نحكي عليه لهنا في اللوند انه في اللوند إليا بيان سور كيما ثم دو بيريود ثم دو فيتيس. ثم بيان سور لا فيتيس دو بروباغاسيون كي اي كونستانت دونك كونستانت وما تبدلش سي لا فيتيس دو بروباغاسيون. وقت اللي لوند تبدا تقدم عندها سيليريتي اي سيت سيليريتي الي كونستانت ولكن هاكا لقيت سيت فيها دي زانيماسيون بعثتو على الجروب كتحب تشوف. attends نشوفها. دونك onde progressive vidéo. دونك supposons هذه الكورد اللي نشوف فيها الكورد سنة تبدا l'onde, voilà. Donc, une onde mécanique progressive, c'est une perturbation qui se propage de proche en proche, sans transport. Voilà. Donc, là, l'onde, vitesse donc, de propagation, elle est constante. Et l'onde, selon l'axe des X, la vitesse, elle est constante. Mais chaque point de la corde il va être animé d'un mouvement rectiligne sinusoïdal. يعني كل بوان من الكورد il est animé d'un mouvement rectiligne sinusoïdal. Donc هنا ثم deux vitesses. ثم la vitesse de propagation donc وثم bien sûr الفيتاس نتاع بوان. الفيتاس نتاع بوان كيما في الميكانيك. في الميكانيك نقولوا مثلا البوان ماتريال هذايا عنده إيلونغاسيون عنده x est égal à x max sinus oméga t plus phi x. كيفاش نطلعوا له الفيتاس؟ الفيتاس نطلعوا له دي x sur dt. نقولوا الفيتاس هي دي x sur dt. كيف هنا في اللوند وقت اللي تجي باش تطلع خاطر واش قال لي في لينونسي قال لي اعطيني الفيتاس دو بوان ا. كالكولي لا فيتاس في ا دو بوان ا. دونك مش يحكي على الفيتاس نتاع لوند. مش يحكي على الفيتاس دو بروباغاسيون على السيليريتي. السيليريتي نطلعوها مره برك في الاكزرسيس بيان سور ما نعاودوش نطلعوها خاطرها كونستانت. Et elle dépend de la corde, elle est indépendante de l'onde. Donc هنا زاد حاجتنا بالفيتاس نتاع البوان ا. دونك شنو نجيو نقولوا دونك هنا باش نقولوا انه كيستيون سي هذه ياك ولا. دونك في الكيستيون سي باش نقولوا في ا est égal à d de y a sur dt. واحنا الاي ا مازلنا كي طلعناها معناها هنا باش نطلعوا الاوميغا اللي هي 200 بي fois 2 10 moins 3. السينوس bien sûr يولي كوسينوس 200 بي تي plus بي sur 2. اش قال لنا هو؟ قال لنا طلعوا لي الفيتاس à T2 égale à 6 10 moins 3 secondes. ترى شوفوا لي الفيتاس هذه اش باش تجي. دونك في الكالكول نتاع لي فيتاس يلزم الكالكولاتريس تكون بالراديون.
قدر لقيتوها؟ ما نعرفش نحسب راهو اما 0.73. لا تعرف مادام أي لقيتها صحيحة 0.73 حتى أنا لقيت هكاك. ايش هي هي؟ كيك مادام لقيتها 0.73 معناها تعرف. معناها انت تحط الفونكسيون كيما هي شايناز اون برانسيب تعوض الطون. باهي 0.73 ظهر لي بعدها 8 هكاك ولا؟ اي 0.74. يعطيكم الصحة. باهي تو باش تقولوا لي علاش الفالور هذه غالطة وشنو هي الحاجة اللي ما رديناش بالنا عليها. ما تقوليليش كالكولاتريس خاطر الكالكولاتريس قامت بواجبها. لحظة برك. فكروا لي مليح. أه، دونك شنو هي؟ سونس مسيو. فالور غلطة مش عدد معناتها كان ما قلت مش كالكولاتريس. اي ثم حاجة فيزيك يلزمنا نردوا بالنا منها قبل كل شيء. شنو هي؟ اللي هو السونس اللي فينا نسو دي بلاس. علاش السونس؟ خاطر بوزيتيف تكون بوزيتيف كيما تنجم تكون نيجاتيف ساعة. انت عزيز كي تلقى الفيتيس بوزيتيف معناها il va se déplacer dans le sens positif. كي تلقى الفيتيس نيجاتيف معناها il va se déplacer dans le sens négatif. فاش لعب هذه؟ الفيتيس يقول لك le sens de mouvement d'un mouvement rectiligne et le signe de la vitesse. كي يكون عندك موفمون ريكتيليني تحب تعرف السونس نتاعو شوف السيني نتاع الفيتيس هذاك هو السونس تاع الموفمون. تقعد نفسها انا شايفة. قد ما فهمتكش معناها تقعد نفسها. ليه شايفة. شيء سايب علينا. Monsieur est dérivé par rapport à x مش par rapport au temps la vitesse. لا الفيتيس بارابور او طون ما فيهاش لعب الفيتيس سي اون ديفينيسيون. ما فيهاش لعب ما فيهاش يا مرحمين الفيتيس. هي دي يعني في التروازيام اني كي كنا نطلعوا الفيتيس هي دي اكس سور دي تي وتوا بما انه الموفمون نتاع البوان ا سيفيكتو سولون لاكس دي زيغريك دونك دي دو يغريك ا سور دي تي بالذي خلينا نقولها. فهمت. انا حسيتها حاجة تابعة لبي سور دو. يمكن ما نجمش نقول لك لا يمكن. بالسينوس مسيو نخدموه. كيفاش تخدم بالسينوس ماك باش تزيد بي سور دو. اي نفس نعرفش ماني شنو اللي غالب. مش اسكو لو بوان هذاك معناها في التي دو بدات تخدم معناها يعطيك الصحة. بدات لاند. مال. هاي. يلزمني نثبت الساعة يا هل ترى لوند وصلت له ولا ما زالت؟ كيفاش نمشي نحسب له الفيتاس وما زالت بالك شي لوند ما وصلتلوش؟ دونك اوكي هذه زدتها. دونك هنا كار ا est animé d'un mouvement sinusoïdal selon l'axe des y. هذاك علاش قلت دي دو y ا. دونك هنا كلامك صحيح. انا قلت ما ننساش اللي قلت تيتا ا كان تتذكروا 0.75 فوا تي هكا ولا؟ اش معناها 0.75 فوا تي؟ معناها 0.75 فوا 10 موان 2 خاطر الفريكونس هي 100 دونك تجيني 7.5 10 موان 3 سكوند. دونك هنا باش نقول له التي 2 اللي عطيتها لي راهي اقل من تيتا ا. لوند n'a pas encore atteint le point A. L'onde n'a pas encore atteint le point A. المات ما باش يحسب لك، هو ما يهموش فيك راه المات يحسب لك اي فونكسيون تعطيها له يحسب لك. اما هذا الفيزيك يقول لك راهي لوند مازالت ما وصلتش للبوان ا. دونك معناها دونك لهنا ديريكتومون باش تقول له في ا في الانستون تي 2 ايكال 0 سكوند موان 100. مادام لوند مازالت ما وصلتلوش دونك الفيتاس ايت ايكال 0. وهنا بيان سور باش نمشيو توا للانستون بيان سور الانستون تي 3. في التي 3 نجمو نحسبو خاطر التي 3 قال لي 12.5 10 موان 3 سكوند اللي هي اكبر من تيتا ا. دونك وقتها نمشي نحسب له. توا اعملوا الكالكول نتاعكم والامور واضحه. اذا في الباك عطاك 2 انستون باش تحسب فيهم الفيتاس كون متاكد مليون في المية انه الانستون الاولاني لوند ما وصلتش للبوان. هذه ما فيهاش لعب خاطر كي يعطيك 2 انستون
لابد الاولاني ما مسيو جينا ما صحيح 1,26 هكاك لا moins 7,85. صلي على النبي. ما نعرفش خليه يزيد يحسب شكون. لا انت ثبت اللي فالور اللي حطيتهم صحاح في الكالكولاتريس ولا لا شبيها كالكولاتريس حتى هي زاد تحسب بالصحيح. اما ثبت الاكسبريسيون عطيتها لها صحيحه ولا لا. دونك انت نحي 6 10 moins 3 يا مرام وحط 12,5 10 moins 3. T'as moins 2 pi sur 5. اللي هي moins هذيك هي. 1,25. هذيك هي بالضبط. وبعد 5 ثم 8 هكا ولا؟ كوما 6. ثم 6 صحيح. 16.25. دونك كيف الفيتاس هنا نلقاوها نيجاتيف معناها à cet instant فكان اللحظه هذيك لو بوان A se dirige dans le sens négatif. ما فهمتش كيفاش ب- معناها هو باش تعدى بالبوزيسيون ديكيليبر نتاعو لكن ماهوش طالع لفوق هبط لوطا هذاك اش معناها موان. سي بون؟ من عنده سؤال؟ سي بون. سي بون كملتوا؟ حطيتها moins 1,08. غلط. معليش غلطة في الكالكول. يا ولدي صلي على النبي كيفاش؟ الكالكولاتريس بالراديون؟ هاي باهي. وحطيت الاكسبريسيون كيما هي كيما هي. يا عمي ثبت يا عم. Voilà. 208, 12,5, 3 plus. كيفاش؟ Apparemment c'est bon. لا c'est bon. هيا باهي. Ouais. هيا سيدي نرجعوا للونسي نتاعنا. اش قال لنا يا مرام؟ Déterminer à la date T1 le nombre et les positions des points qui passent par leur position d'équilibre en se déplaçant vers le haut. En se déplaçant vers le haut. Allah يبارك. هيا سيدي توا هذه باش نقولوها توا بالمات. كيستيون قد هذه 5 كيكا ولا؟ اي أي monsieur. دونك لي بوان اللي حاسوبين فانا انستون حتى 1. فاتي 1 دونك هنا باش نقولوا y دو x توا الفاريابل هي x علاش؟ قال لي ديتيرميني لونسومبل دي بوان معناها لي بوزيسيون دي بوان هكا ولا؟ دونك هذوما شنو مشكلتهم؟ كي باس بار لور بوزيسيون ديكيليبر وفين ماشيين فانا سونس ماشيين vers le haut. vers le haut معناها الفونكسيون كيفاش تكون كرواسونت. متفاهمين؟ دونك هذه الجمله اللي قالها بالضبط باس بار لا بوزيسيون ديكيليبر هي زيرو لونسومبل دي بوان باش نطلع لي زيكس وكيف الاي دو تي الاي دو تي طالعه الفوق دونك كرواسونت. دونك شنو نقولوا هنا ا سينوس اوميغا تي 1 موان 2 بي اكس سور لامدا ايغال ا زيرو هكا ولا؟ بما ان الا كما شفناها ديفيرونت زيرو دونك الاوميغا تي 1 حسبناها قبيله 7.5 بي كان تتذكروها اللي هي موان بي سور 2 موان 2 بي اكس سور لامدا ايغال ا زيرو. اور احنا نعرفوا اللي السينوس موان الفا هي موان سين الفا باسكو لا فونكسيون سين est une fonction impaire هكا. دونك تجيني هذه موان سينوس Pi sur 2. pi sur 2 plus 2 pi x sur lambda égale à 0. Voilà, c'est équivalent à nos sinus pi sur 2 plus 2 pi x sur lambda égale à 0. Donc, هنا احنا متعودين يا جماعه كي نلقاو سينوس في ايجال 0 شنو نقولوا في اكوات ايجال او في اكوات ايجال؟ Pi égale 0 ou phi égale pi. يعطيك الصحه. اما توا احنا عندنا بيان سور باش نطلعوا بليزيور بوان هكا. دونك شنو نقولوا 2 بي اكس سور لامدا بلس بي سور 2 ايجال 0 وبما اني باش نطلع بليزيور بوان باش نزيد 2 pi. 2 كابي. قلنا وين باش نطلع بليزيور بوان نزيد 2 كابي مش كيما الفاز انيسيال نقول يا 0 يا بي. باش نقول هنا او 2 بي اكس سور لامدا بلس بي سور 2 ايجال ا بي
plus 2k pi. وبعد نقول له et comme y de t est croissante, معناها dy sur dt quantité positive, معناها cosinus pi sur 2 plus 2 pi x sur lambda positif, راني باش ناخذ الاولى هكا لا؟ ما هو الكوسينوس بوزيتيف ناخذ الاولى هكا لا؟ دونك تولي عندي 2 pi x sur lambda plus pi sur 2 est égal à 2 k pi. D'accord? Mais 2 pi x sur lambda à quoi est égal? نهزو pi sur 2 نهزو من الجهة الأخرى. Moins pi sur 2 plus 2 k pi. وبعد نقولوا 2 pi x sur lambda ونحطوا لهنا كالعادة 2 pi. 2 pi facteur de quoi? يا جماعة وينكم؟ كان moins un quart. ك moins un quart يعني هنا باش نحطوا moins un quart من الأولى هكا moins un quart. هنا moins un quart باش كي نحط 2 pi fois moins un quart تعطيني moins pi sur 2 plus k. نحيو 2 بي منا ومن غاد. نحيو 2 pi منا ومنا دونك الإكس اش باش تجينا؟ k moins 5 quart فوا لامدا. فوا لامدا. هذه يا جماعة هي تسمى ليتاب الأولى. ليتاب الأولى أني نطلع ليكسبريسيون دو إكس. هذه هي ليتاب الأولى. k moins un quart فوا لامدا. دونك باش تاخذوا ليتاب هذه وباش نتناقشوا في الليتاب اللي بعدها. مازلنا ما طلعناش لي بون. دونك باش تناقشوا في الليتاب اللي بعدها. لا هكا شوية. دونك نكبروا فيها شوية 100%. نزيدوا شوي 120. 125. سي بون هكا؟ أي. كان ما نزيدش الدو كابي يا اما يطلع لي بوان يا اما تطلع امبوسيبل. خاطر كيما تعرفوا الاكس ما تنجمش تكون نيجاتيف. سي بون كملتوا؟ لحظة بركة. باهي. سي بون مسيو. سي بون كملتوا؟ أنا أي. باهي. دونك توا باش نتعداو ليتاب الثانية اللي هي لونكادرمون نتاع الاكس. هنا في الكيستيون اما باش يقول لي
déterminer les abscisses de tous les points de la corde. ايش معناها de tous les points de la corde؟ معناها كأني معناها لوند وصلت لي بوان الكل، لوند وصلت لي بوان الكل، وانت باش تطلع لي بوان الكل نتاع الكورد، والا باش يقول لي كيما توا في الكيستيون. كان نرجعوا للكيستيون اخزر اش قال لي؟ قال لي déterminer à la date T1. Donc déterminer à la date T1 يعني في دات معين. دونك في الدات T1 كيما تلاحظوا لوند وصلت كان لهنا. دونك ما نجمش نحكي انا على بوان لهنا. دونك ما نجمش. خلينا ناخذوا الكوربه ذي. دونك باش ناخذوها الكوربه ذي وباش نمشيو نحطوها قدامنا ونحكيو عليها. دونك فوالا فوالا. دونك هنا كي نجي نحكي باغ اكزومبل على لي بوان هذوما، لي بوان هذوما ما نجمش نقول لها لي بوان دونك فيبر. دونك هنا لي بوان هذا ما نجمش نقول البوان فيبر ولا هذا ولا هذا. دونك هو قال لي طلع لي في الانستون تي 1. دونك هذه مصوره في الانستون تي 1 لوند وصلت حتى للبوان اف، وهذه اكس اف. معناها هو يحكي لي على لي بوان اللي الاكس نتاعهم ما بين الاكس اف والزيرو. داكور. دونك انا توا باش نجاوبو كيكا باش نقول له، نشوفوا باش نقول له ات ايكال تي 1. دونك نبدلوا الكولور نتاع ستيلو. دونك بما انك انت تقول له تحب ات ايكال تي 1، راني عندي الاكس ما بين الاكس اف والزيرو. الاكس هي كا موان ان كار لامدا. دونك وانا عندي هنا 3.75 لامدا وعندي هنا زيرو. نقسم الكل بار لامدا تولي لي كا موان ان كار ما بين 3.75 وما بين الزيرو. دونك الكا تولي لي ما بين الان كار اللي هي 0.25 وما بين الكاتر. صحيح ولا؟ دونك شنو هما لي فالور بوسيبل دو كا؟ 1 2 3 4. 1 2 3 4 هذيك هي. دونك باش ناخذ اكس اون لامدا، وكي باش ناخذ الاكس كيما تفهمنا كل مره اني انا كي نجي باش نطلع الاكس بيان سور باش نرجع للاكسبرسيون تاع الاكس هذي، خاطر انا حاشي باش نطلع الاكس لازمني نرجع لهنا. سامحوني. دونك فوالا. دونك باش نرجع لهنا الاكسبرسيون تاع الاكس. الاكس اش قال لي؟ قال لي كا موان ان كار لامدا. باهي كي نحط انا كا ايكال 1 شنو باش نلقى؟ كا ايكال 1 1 موان ان كار قداه؟ 0.75. 3 كار هكا. دونك باش نرجع كار هنا. لامدا نجم نخليهم اون فونكسيون د لامدا. تنجم ولا تعطيهم اون فونكسيون دو ولا بالسنتيمتر ولا بالمتر. En lambda. 3 كار دو لامدا، وبعد كي نزيد لامدا اش تولي؟ 7 كار. 7 كار لامدا، وبعد 11 كار دو لامدا، وبعد 15 كار دو لامدا. دونك هذو هما لي 4 بوان. باش نعملوا فيريفيكاسيون احنا توا على الجراف مع بعضنا. باش نعملوا فيريفيكاسيون على الجراف. نلقاو شي 4 بوان ونلقاو شي اقل ولا اكثر. كان لقينا اقل والا اكثر رانا غالطين. خذوا تو الكوريكسيون وإجا نشوفوا على الجراف. مسيو وي هو كيما قالنيش باغ كالكول ما نجموش نعملوها جرافيكمون. تنجم كيما قالكش بار كالكول تنجم يا مالك. اوكي انا اسهل عشان نضيع في الوقت. هيا هاتوا نشوفوا الساعة وبعد نحكيو. نعملوا عليها ديسكسيون وبعد نحكيو. اوكي كيما يقولكش صحيح تنجم. شكون عنده سؤال؟ شكون مش فاهم حاجة؟
دونك ردوا بالكم تترخاو ما انا قال شنو قال ثم 15 يوم راه ماهمش راحه، راهي فرصه باش تراجع فيها، فرصه باش تراجع فيها. فرصه باش تزيد تختم. شنو possibilité يأخرونا الباك مثلا؟ نعم. لا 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 آخر. لا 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 ما يوخروش مستحيل، خاطر ديجا هم على بالهم اللي الناس كل بريسك كملت البروجرام. سي بون. أي مسيو. كملتوا يا جماعه؟ أي. باهي. نشوفوها جرافيكمون راح نسوي. هاو شوفوها جرافيكمون. دونك خلينا ناخذوا دونك لو بوان الاول هذا هكا ولا لا اللي بلاغ. اللي قبله هكا ولا دونك اللي قبله خاطر هو قال سو ديريج دون لو سونس بوزيتيف كاكا ولا وي. باهي. تويك لحظه برك، لا اسمحوا لي لحظه خاطر يلزم نوريكم حاجه باش ما تنساوش.